السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومشجعي ومدعمي قناة فتح سنتير، في قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب. الليلة سعيدة لجميع خوتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، وكذلك لباريو العرب والأفارقة اللي كيدعمونا ويشجعونا. Comme je passe le remerciement à tous les parieurs du monde qui nous encouragent. عواشركم مبروكة وعيد مبارك سعيد إن شاء الله للجميع، يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة والهنا والرزق إن شاء الله، ويدخل على مالكنا بالصحة والعافية وطول العمر إن شاء الله، ويحفظ لنا الله ويحفظ لنا كاملين الأسرة العلوية الشريفة كاملة. نتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يديم علينا المسرات والأفراح والأمن والأمان، والله يحفظنا ويحفظكم من هذا المكروه. خوتي خواتاتي المغاربة، كيف ما كتشوفوا الحالة الوبائية غدا كترتفع يوم عن يوم الحالات، لهذا الله يجازيكم بخير. بنادم ما يخسر والو، الكميمة، التباعد، الاحتياطات الاحترازية، النظافة، ونبعدو شوية من التعناق ومن البوسان حتى تدوز هاد الجائحة إن شاء الله، وما عود ديك الساعة بنادم راه يعنق ويبوس في الأصدقاء ديالو. والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ بلادنا من كل مكروه. بون، كي داز نهاركم اليوم؟ ما خليتوش لنا لي كومونتير مع الفيديو، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا شي شويه. احنا ما كانش عندنا لودوز كيف ما شفتوا، لا سيليكسيون راه فيها الخمسة والستة والحداش والسبعة. ما لودوز ما كانش عندنا، حنا بيدنا ما كانش عندنا الصراحة، هي هادي، حنا بيدنا ما شدينا والو اليوم، ما لعبناش لودوز. ونتمنوا نتوما انكم تكونوا استفدتوا وتكونوا لعبتوا 12. غادي ندوزو ان شاء الله الكانتي ديال غدا بحول الله. الكانتي ديال اليوم الثلاثاء 20/7/21 اللي غيكون في فيشي. ريونيون 1 كورس 1 سي دو بلا غازون. لا ديستانس 3000 متر، 3000 متر. تيران او لو سول غادي يكون بون سوبل، يعني ما تقريبا ما كاينش الغيس، تكون عاديه ماشي خفيفه بزاف كاع، ليجي او لا بون ليجي او لا بون مي بون سوبل، يعني عاديه. لانديس بينيتروميتريك غادي يكون 3.5 3.5. لاكورد غتكون ان شاء الله ادروات 16 بارطون 16 بارطون، ديبار 2h50 او ميدي 50، يعني الوحدة قسمين بالتوقيت ديال المغرب الزين الغزال الحبيب به بمواليه. غادي لا لين درواتي ان شاء الله او لا لين داريفي غادا تكون ممتازة، غتكون ممتازة بزاف، فيها 650 متر، مزيانة لي زاتونتيست واللي عندهم السرعة النهائية وعندهم لابتيتود بعدا لا ديستونس طويلة. البلي لون كما كنقولوا راه 3000، لان كاينين دي كونكيرون اللي ما عمرهم داروها، وكاينين دي كونكيرون اللي ما عندهمش مع لو بون سوبل او لو بون، عندهم غير مع اللور، وكاين عاود كذلك لو كونترير. ولهذا المؤشر ديال الكورسة غيكون طالع غدا ان شاء الله. الملاحظة الاولى كتقول بان لا كورس غتكون تخي ديفيسيل
avec 3 étoiles. Indice de difficulté 8,5. الكورسة غتكون جد صعبة ب3 نجوم. مؤشر الصعوبة غيكون 8 أونص. دائما ملي كيفوت لنا المؤشر 8 كنلعبو بحيطة وبحذر وكنمينيميزيو في لي جو ديالنا وكنخدمو الذكاء. دونك غادي ندوزو ان شاء الله. وقبل ما ندوزو لشي حاجه ديال غدا، لاحظتوا واحد القضيه بالنسبه لا ميثود دو نوي. اليوم شنو دارت لا ميثود دو نوي؟ راه جبدات لكم لو 12. قلت لكم راه ملي كتكون الكورسه غتخلص شويه راه على الاقل كتجيب واحد، وفعلا جبت لو نيميرو 12. غير هو كحله جا اون تيت. وهادشي علاش كنحاولو اننا ما امكن نعاونوكم بلا ميثود دو نوي ولا ميثود دي جور. والحمد لله كيف ما شفتو راه امورنا تقريبا مزيانه. حنا كان عندنا العشرة، كان عندنا الجوج، كان عندنا العشرة تصوروا عندنا العشرة في لا سيليكسيون، كان عندنا الجوج بارمي لي سوربريز، و لو دو ما حطيناش، لو 12 ما حطيناش. هو الويت كانت لا ميثود دي جور عاطيه الويت بوحدو، وكان خصنا ما نلعبوش، وكان خصنا نطلعو لو 12 في بلاصتو، ما كتبش. عادة حنا بعض المرات كنلعبو ضد راسنا. على اي غادي ندوزو ان شاء الله لابواط نوار ديال لاشين بور لو كينتي دو 27 2021. دونك لي 4 نيميرو دو لابواط نوار دو لاشين فاتحة سانتيرف pour le quintet du mardi 23 2021 à Vichy est comme suit. الأرقام الأربعة للعلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سانتيرف لخماسي يومه الثلاثاء 20/7/21 كالآتي: 6 1 2 et 7. 6 1 2 7. غادي ننتقلوا ان شاء الله لا ديرنيير مينوت. لا ديرنيير مينوت دو لاشين لو نيميرو 1 رقم 1. لو شوفال اكومبانيي لو نيميرو 6 رقم 6. لي سوبليمونتير 4 et 12 4 12. غادي نمشيو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالآتي: 1 6 2 12 7 4 16 et 14. La sélection de la chaîne Fatiha Saint-Turf de 8 numéros pour le quintet du 27-21 est comme suit: 1 6 6 2 12 7 4 16 et 14. 1 6 2 12 7 4 16 14. بالنسبة لي سوربريز عندنا 5 et 10. بالنسبة لي سوربريز عندنا 5 et 10 5 10.
غادي ندوزو ان شاء الله la méthode du jour. La méthode du jour nous a donné deux numéros. Ces deux numéros, soit un, soit deux, soit aucun à l'arrivée, sont comme suit. La méthode du jour عطينا جوج ديال الأرقام. هاد جوج الأرقام هي واحد هي جوج هي تا واحد à l'arrivée هما 7 جوج. إذن 7 جوج هي واحد هي جوج هي تا واحد à l'arrivée. 7 et 2, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée. غادي ننتقلوا إن شاء الله la dernière observation. بالنسبة للملاحظة الأخيرة للقناة الخاصة بقناة فاتحة سانتير في الخماسي ديال غدا إن شاء الله، ليست هناك أي ملاحظة تذكر. إلا جاء ان سويفي غادي يجيبو اللعب، جا توكار اون تيت ولا اوتسايدر غيجيبو اللعب، جا توكار اوتسايدر اون تيرسي غيجيبهم اللعب، اولا جاو كاتريام سانكيام غيجيبهم اللعب. دونك بالنسبة للقناة ما عندهاش ملاحظات أخيرة. ملي كتكون الملاحظات راه حنا كنسردوهم عليكم وكنقول لكم فوالا ها شنو الاحتمالات اللي ممكن تكون. بالنسبة للكورسة ديال غدا ما عندناش شي ملاحظة تذكر. ردوا البال بالنسبة لغدا إن شاء الله راه غيقدروا يكونوا دي فو فافوري بحال 13 و 3 ديال اليوم. وسيرتو لو 13 اللي دارها في عباد الله اليوم. لا هو ولا لو 3. دونك غدا كذلك ردوا البال الخوت من لي فو فافوري. لي فو فافوري راه يقدروا يكونوا شاعلين ولكن راه يقدروا ما يديروا حتى حاجه. علاش؟ لان يقدر ما تكونش عندهم لابتيتود لا ديستانس والليطا ديال الطيره. دونك اتونسيون، الحيطه، الحذر، الذكاء، ونحاولوا نمينيميزيو. الى هنا خوتي خواتاتي الاعزاء نكون قد انتهينا من المراحل ديالنا ديال الكانتي ديال غدا. نتمنوا ان هادشي اللي قدمنا لكم باختصار يكون فادكم شويه ويكون في المستوى المطلوب اللي كطمحوا ليه باش تقدوا لي جو ديالكم. الله يسر لكم الامور، الله يجيب التيسير، الله يجيبها سمينه. نتمنى انني نكون عند حسن ظنكم ونكون كنفيدكم ونكون خفيف الظل على قلوبكم. ما تنساوش دعواتكم لاخوكم فتحي حسن، وما تنساوش كذلك ان الدعم ديالكم كيهم اخوكم وكيهم القناه. دعموا القناه ديالكم مزيدا من الدعم وتشجيع القناه بلي لايك وبالبارطاج. بغيناكم ترقاو بهذه القناه ان شاء الله للامام وتوصلوها لاحسن المراتب. وكيف ما كنقول لكم دائما لن يتم هذا الا بفضل دعمكم وتشجيعكم لها، وهذا ما نطمح اليه وما نصبو اليه ان شاء الله الا نتوما دعمتونا وشجعتونا. اتونسيون غدا ان شاء الله
ما تخافوش منه، واخا عنده لو توب ويت ممكن يكون في لاريفي. لو 6 مغنيين به بزاف، دونك ما نقدروش نعومو ضد التيار، داكشي علاش حطيناه اون دوزيام بلاص. اتونسيون او 2 اي او 12، اتونسيون او 4 اي او 16. عرفوا كيفاش توظفوا اللعب ديالكم. بالنسبه لو 1 راه ممكن انه يكون باز سوليد. دونك خوتي خواتاتي، تهلاو ليا في راسكم، وليلة سعيدة، وتصبحوا على خير، وعواشركم مبروكة، وعيدكم مبارك سعيد مرة أخرى. ونتمنى إن شاء الله ربما نهار العيد بالليل إن شاء الله نديرو شي فيديو، واخا غير نتواصلوا فيه مباشر، نتواصلوا فيه مع بعضياتنا، ونضحكوا شويه، ونباركوا لبعضنا العيد، ونشوفوا الدواره ديالكم كي خرجات اش قال اخر ودوارتنا كي خرجات، ونضحكوا شويه، ونواسيو بعضنا، ونفوجوا على بعضياتنا الا بغى الله ان شاء الله. اذا الله يوفق الجميع، الله يجيب التيسير، الله يجيب سمينه، والى اللقاء ان شاء الله. تصبحوا على خير، ما كنسخوش بكم، أحبكم في الله، وإلى اللقاء، مع السلامة.